توتو والشوشو هما برضو صحباتي مشتركين احنا في قناة واحدة. بعض الفيديوهات نصور بعض الأحيان يتقابلنا وكذا. ويلا خلينا نكمل. ويمكن إنه يعني قناتي تنتقل، يعني يمكن أسوي قناة جديدة حقتي لوحدي كذا أسوي عشان إنه يعني أنا باخذ لعيبة جديد، يمكن يعني أنقل بعض الأشياء كثيرة وكذا، فاهمين يعني. وكمان أنا يعني ومس سوسو وتوتو نبغى دعمكم كثير. أنا أوعدكم حنزلكم فيديوهات كثيرة، كمان مدتها يعني ما تقل عن 12 دقايق عشان تستمتعون، أو يمكن خليها طويلة عشان تستمتعون في الفيديوهات. طبعا أنا مجرد رقم واحد، وأتمنى منكم إنكم تدعمونا، وأوعدكم والله إني راح أنزل فيديوهات مثل ما أطلب. طبعا عرفت إن أنا ما عندي يعني أخوات صغار أجي أنزل معهم، أنا يعني قولي إني أصغر وحدة بس، فأبغى دعمكم لي. وأحيانا إذا شفتوني نزلت مع بنت أو أي أحد يعني مو غير مس شوشو ومس توتو مس سوسو، أعرفوا إنه مثلا أحد من أطرافي مو أختي ما لي أخوات. ويلا خلينا نسوي أنبوكسينج لهذا الصندوق. كان نشرح لك مالي تتأكدون إني مس شوشو. شوفوا هذا هو سكيني. يلا خلينا نفتح. أتوقع بنفتح. عفرايت اسمه هالفرايت صوت. يلا خلينا نمشي. الله هذا الميدو أحسن لكم اليوم أصوات خرافية. طبعا خلصنا التعريف حقي. يلا بنزلكم الحين مقطع ثاني. سوي شي خلينا نكمل هذا الماب. بنزلكم مقطع ثاني. مبايا بس معي الزلابية الميدو سميها الزلابية. يلا خلينا نكمل هذا الماب وبعدين ننزلكم فيديو ثاني. اكتبوا في التعليقات ايش تبغون عادي انا انزلكم. اسمع الاصوات بس. ليش ما خلصت اسمع. مرة متحمسة حلقة زبدة مكسرة. مرة يعني أبغى أحد نسوي إعداد. متحمسة حبة الزبدة اللي أو تقدرون متحمسة حبة الزبدة. أيوة هذه اسمها والله ما أدري إذا انتم تسمعون أو لا، بس معناه إذا كان صوت عبادي يخربون شوية استهبلوا بس قولوا راح أغير أيباد وإن شاء الله أجيب أيباد جديد. ما أقدر أخذ هذا شنو معي هذي سنة كيوت اسمه. راح أحط لكم صورة قناتي التيك توك. الله سلايم. أحط لكم صورة قناتي التيك توك إن شاء الله تضيفوني. طبعا برضو كان سكيني فيها غير يعني اسمع لكم حغير صورة القناة. كان سكيني وقت إني شاحنة بنفس ذا الحساب. كنت وقت إني شاحنة معكم من النت ليش قاعدة أقلب. طيب شو اسمه ذا نسيت اسمه حتى. هذا أصعب شيء يد القصص كثير مثل كلاب. قلتلكم
لكم يقول والله خلاص ما ودي أنا أسمع. المهم يلا حنقول ختام. يلا زي ما عرفتكم أنا اسمي مس سوسو، مس شوشو. ما أعرف ليش كنت ملخبط في الأسامي وين قاعدين الأسامي وين قاعدين نحفظها زين. أنا مس شوشو، مس توتو أتوقع إنه ما عندها قناة في يوتيوب بس أنا عندي. وكمان أيوه هذيك القناة قناة مس سوسو، إحنا ننزل فيها فيديوهات نصور. المهم بعدين اكتبوا في التعليقات إيش تبغون أنزل لكم، نزلكم دراما ريفيوز قصة. بس طبعا ما في أحد معي، يعني قصة لوحدي عادي بنت عادي، أو أوريكم سكناتي، أو يعني أي شي تبغونه. مثلا باركور صعب، باركور مسبح، أي شي، باركور النيدو، أي شي اختاروا. باركور الزبدة، باركور إيش اسمه نسيت، الزبادي شو اسمها ذي، أخي الزبدة هذي إذا تبغون لها باركور أوريكم. هذه الكرة وهذه الزبدة العادية، كمان النيدو، لا النيدو هذا بطل نيدو. مثلا تبغون نختم النهاية أو باركور يبغون نسيت اسمه، حطلكم صورة هنا نسيت اسمه، الدمبلينج. أيوه أول ما شفت صورة تذكرت إنه الدمبلينج. بس تبغون أوريكم حسابي، تبغون تضيفوني نسوي مع بعض تحديات إحنا المتابعين، والله أبشروا بالله عيوني على كيفكم.